Bébé d'amour, j'espère que vous allez bien. Je viens faire le démenti اللي راني نستنى من صاحبتي ديرو. هي هضرت هيك، بعثت لي message دقيقة. دوك كنت نستنى في صاحبتي باش دير un démenti. عندي 7 ايام وانا نستنى فيها دير لكم story وتقول لكم بلي ما كاش منها الهضرة اللي تهضرت في la télé، في les réseaux، بلي رفعت، بلي عندها قضية ضدي. ما كاش منها خوت. يا c'est pas vrai. Imagine بلي c'est pas vrai. Imagine كاع دوك les messages كنت بعتولي كيفاش درتي هكذا وبلي ما كاش منها، بلي تهمتوني في باطل. 5 سمانة وانا نقول لها يا سوسو s'il te plaît fais un démenti اختي، fais un démenti، fais un démenti. قالت لي je peux، قالت لي désolée je ne peux pas. قالت لي لازم نستنى القضيه، العدالة تصنف القضية تاعي. قلت لها بصح معليش. قلت لها، ما قلت لها ما تهضريش على القضيه، قلت لها قولي بك بلي انا ما ندخلنيش فيها. قلت لها لازم تعيشوني stress اللي عشتو عندي 3 سنين وانا قضية ماهيش قضيتي. قالت لي ما نقدرش. قلت لها OK. Désolée mes bébés d'amour، on a été coupé. قلت لك donc، قلت لها دير un démenti. قلت لها من فضلك، قلت لها ديري un démenti، ديري تكذيب لهذه الاشاعه. قلت لها صح امنت بلي زعما راكي مديبوزي عليا plainte. قالت لي نيجا ما نقدرش. قالت لي راني القضية تاعي والقضية تاعها لازم تستنى العدالة تصنفها. قلت لها OK، راكي في القضية تاعك، فهمتها، je comprends. قلت لها بصح انا ما عنديش دخل في القضية تاعك. قلت لها تسمى الناس راهي تطاكي فيا على بالها انا عندي دخل. قلت لها تسمى au moins défends-moi، يعني برئيني ب story باش تقولي بلي ما كاش منها، باش يحبسوا ما يارسلوني. Je suis harcelée et les gens croient ça. قالت لي ما نقدرش. قلت لها OK. قالت لي استناي، صبري معايا. قلت لها انا تاني راني صابره. قلت لها ما نقدرش نصبر. قلت لها انت صبر، راكي صابره. قلت لها قضيتك قضيتي صديقتي، je comprends، بالك خافت ولا على باليش، ولكن انا ما استنيت من هذا défaut. ما نكذبش عليك parce que c'est à elle. لو كان دير story وحده يحبسوا لي البلبلة هذه. ما قدرتش ديرها وانا je comprends، معليش، ولكن انا il faut que لازم نبرئ نفسي من هذا الشيء. خوتي ما كاش منها، انا وشفتو كي البارح كي اليوم. ان شاء الله يعني ما حش تخسرني بعد هذا الشيء parce que نضريت من هذا العفسه، ما نكذبش عليكم. وربي بيناتنا كاع، ربي بيناتنا كاع خوتي. في كل واحد ظلمنا وفي كل واحد دنا لنا وحنا خاطئنا وحنا ما دنيناش وحنا ما عندنا والو في هذيك العفسه. راح الهضرات التلفه، هضرت لي الهضرة تلفت لي، والله غير الهضرة تلفت لي. انا خوتي je vais juste vous dire، والناس اللي تخاف عليا من نار جهنم ما تخافوش، الذنوب كاع راح، الحمد لله يا ربي، خلصوا والذنوب تروحوا. Voilà، j'espère que برك اختي que ça. من هذا المنبر حبيت نقول لكم بلي هذا كان اخر رد ليا لاخر اشاعة راح تكون من جهتي. Plus jamais je ne répondrai à aucune diffamation, rumeur qui s'agirait de moi, comme j'ai déjà fait. تسمى عندكم دوك 10 سنوات في يدكم، قذفوني، هضروا فيا، مسحوا فيا خرايبكم، قولوا واش ما فياش، قولوا درت، دارت، قتلت، سرقت، شتو العفايس كاع ماشي مليح les interdits كاع لصقوهم فيا. والله العلي العظيم غير كلمة ما حتجي من عندي والدمعه ما حطيح مني. وإلا سمعتكم هاد الودن تتنحى ويكون ويجي من اعز صديق لي. خمو à trois fois قبل ما تجوا تظلموا في باطل وتامنوا هذيك الاشاعه. ما تزيدوش تمنوا الاشاعات اللي تدور en tout cas حولي انا في les réseaux sociaux. من فضلكم، يعطيكم الصحه. Merci beaucoup انكم الناس اللي من الاول تعرف المعدن تاعي. وحسبي الله ونعم الوكيل. بيناتنا ربي، راح تخلصوها في الدنيا قبل الاخرة، وانا مانيش كيما الاخرين، الخبر يجيبوه توالا. شكرا. دوكا نولو لل tournage ونولو لحياتنا العاديه. Au revoir mes bébés d'amour. Merci pour votre soutien. ماما، نحبك.